السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شاهد كماميس. هاد الفيديو كتعتبر تتمة ديال الفيديو اللي درت البارح فيما يخص لي كيسيون اللي تحطو في ليكزامان ناسيونال لمادة ليكونومي جينيرال. وما تنساوش بان هاد المادة فيها كتعتبر مادة جد مهمة، وما تقولوش بان راه نقصو لنا جوج ديال لي بارتي هادشي تيدل على اساس ان الامتحان غادي يكون بسيط ولا شي حاجة، لان كل بارتي اللي زينا نتعمقو فيها غادي نلقاو بان فيها مدار، وهي تقدر اون سول بارتي تقدر دير لوبجي دو توت ان اكزامان ناسيونال الا بغينا نديرو بواحد القضيه، باسكو كل بارتي فيها بليزيور شابيتر. ما تنساوش اذا اول مره غادي تشوفوا هاد الفيديو كليكوا على ابوني وديروا جيم لا فيديو كوم سا باش توصل اكثر ديال الناس اللي محتاجين لهاد لي فيديو كونسيرنون ليكونومي جينيرال بكالوريا 2020 اطار المرجعي اللي هو جديد اللي تحت ديرنييرمون. دونك البارح شفنا ثلاثه ديال لي فيغ ديفالواسيون وحاولنا استخدمناهم في لو مارشي ديال لو بيان اي سيرفيس في لو مارشي د كابيتو، وكانت لا كيسيون ديال اللي كتبدا بكونتيفي ولا ايلوستري ولا كاركتيريزي. دونك اليوم بالنسبه للناس ما شافوش لا فيديو مكسكوز يقدروا يرجعوا، يعني لا فيديو اللي من قبل غادي يلقاو كاع هادشي اللي درت عليه البارح. دونك اليوم غادي ندوي لكم على واحد دو زوتر كيسيون اللي كيكونوا في لو مارشي اي بلو بريسيزامون كيكونوا في لو مارشي دو بيان اي دو سيرفيس. Alors la première question اللي عندها علاقه بلا لوا دو l'offre et la demande. La deuxième question c'est l'identification du régime du marché. On va dire que les régimes du marché, mais qu'il y a l'identification du régime, qu'il y a une autre question quand on vous demande le fait de vérifier l'une des conditions de la concurrence pure et parfaite. Donc, quand on watch la vidéo, on a les deux éléments, pas plus. On a la loi de l'offre et la demande, parce que la question de l'examen, on a l'identification des régimes du marché, qui va à partir du document. Très bien. Donc, أول حاجة غادي ندوي على la loi de l'offre et la demande et la position des في les chapitres. Donc, la loi de l'offre et la demande كاين لي بروفيسور اللي تيبداو بها في الأول، يعني ملي كيكونوا كيديروا les différents types de marché selon l'objet، كيزيدوا les différents types de marché selon le régime، وملي كيدوي على la concurrence pure et parfaite تيدير هاد la loi de l'offre et la demande. وعندنا وانا منهم تنحاول نخدم لا بارتي ديال la loi de l'offre et la demande ماشي في le premier chapitre، تنخدمها ملي نخدم la régulation par le marché. Donc لاحظتوا بان لا بوزيسيون ديالها كتختلف من الاستاذ الاخر، ماشي عيب باسكو اون فان كونت ملي غادوز ليكزامان راه غادي دوزها كو سوا بو امبورط لا بوزيسيون ديالها. دونك بالنسبه لا لوا دو لوفر لا دوموند ليش كتصلح؟ دونك لا لوا دو لوفر لا دوموند نورمالمون سي اون لوا اللي تتبين ليا بان لو مارشي كيقدر يوصل ليكيليبر انتر لوفر اي لا دوموند سون انترفونسيون دو ليتا. وهنايا ما غندخلوش في التاريخ وما غاديش نحاول ندخلوا في الفكر الاقتصاد، حنا غادي نحاولوا on va se contenter juste des éléments اللي عندهم علاقه بالبروغرام ديال البكالوريا باش ما ندوخش الوليدات وما نقولش عليكم بزاف ديال زانفورماسيون كي سون inutiles dans la mesure où بغيت نسولكم في الاكزامان مي l'utilité ديال هاد لي زانفورماسيون خاصها تبقى عندكم que ça soit supérieur ولا que ça soit pour la culture générale des élèves. Donc نكملوا. Alors on disait que la loi de l'offre et la demande عندنا ثلاثه ديال لي لوا، عندنا la loi de l'offre، عندنا la loi de la demande، وعندنا la loi de l'offre et de la demande. Donc في القانون ديال السوق bien sûr quand on parle de la concurrence pure et parfaite, là où il y a le principe de l'atomicité, c'est-à-dire qu'il y a plusieurs offreurs face à plusieurs demandeurs, هذا المارشي هذا عندنا واحد des principes هذوك لي 5 principes ممكن نقدروا نوصلوا عليه تنحاولوا نخدموهم باش نقدروا نستخلصوا شنو هو الكومبورتمون ديال لوفر وشنو هو لا كومبورتمون ديال لا دوموند فيزافي ليفوليسيون ديال لي بري. سيتادير ان ملي كيطلع الثمن وملي كيهبط الثمن شنو هما التغيرات اللي غيقدروا يوصلوا للكومبورتمون ديال الناس اللي تيبيعوا، سيتادير لي زونتربريز سيتادير لوفر و لي زاجون ايكونوميك اللي تيشريو. وهنايا هاد لا لوا دو لوفر لا دوموند كتبين لنا يعني لو كومبورتمون، يعني واش كتطلع لوفر واش كتهبط لا دوموند ملي تيطلع لو بري، ولا كتهبط لوفر وكتطلع لا دوموند ملي كيطلع لو بري. سيتادير غادي تشوفوا كيفاش لي بري فون لا فليكتواسيون ديال لي بري، لي بري واش كيطلعوا وتيهبطوا، شنو كيقدر يوقع لا كونتيتي اوفرت ديال الشركات ولا كونتيتي كونسومي ديال لا دوموند. دونك هادشي اللي تنهضر عليه دابا سي دون فاصون كي جينيرال. ندخلوا في الامور اللي هي عندها علاقه بالبروغرام ديال البكالوريا. عندكم لا لوا ديال لا دوموند اشنو تتقول ليا؟ تتقول لي بان ملي كيطلع الثمن، يعني لوrsqu'il va y avoir une augmentation des les prix, automatiquement la demande va baisser. هاد automatiquement c'est un processus اللي هو général parce que كاينين des exceptions des particularités اللي واخا كيطلع الثمن la demande ما كتهبطش. وهنايا on met les éléments qui permettent de vérifier la loi de la demande. Qu'est-ce qu'on entend par une vérification? Une vérification, il y a une information, elle a le prix,
وين انفورماسيون على لا دوموند. الوغ هاد لانفورماسيون ديال لو بري اللي عندي في لا لوا كتقول لك ملي كيطلع الثمن والاستهلاك الكميه ديال الاستهلاك تتهبط. هذه سي دون فاسون جينيرال. الوغ يقدر يكون في لو دوكيومون عندي لي بري طلعوا ولكن لا دوموند نا با بيسي، وهنايا ما عنديش اون فيريفيكاسيون باسكو بور بوفوار فيريفي خاصني لا كونديسيون ان الثمن يكون طلع ولا كونسوماسيون c'est-à-dire لا دوموند تكون هبطات. الا كان الثمن طلع ولا دوموند ما هبطاتش c'est-à-dire que cette loi n'est pas vérifiée. وشنو هما لي زيكسيبسيون اللي عندي اللي تيقولوا لي ملي كيطلع الثمن لا كونسوماسيون ما كتهبطش ولكن لا كونسوماسيون يا اما كتبقى في بلاصه ولا كتزيد تطلع. وهاد لي زيكسيبسيون عندي في لو كور ونقدر نجبدهم من الدوكيومون الا كان في ليكزامان ناسيونال. الوغ نبداو بلا بروميير اكسيبسيون il faut pas oublier que vice versa c'est-à-dire ملي كيهبط الثمن لا دوموند كتطلع. هذه سرا لوا د لا دوموند. ou encore ملي كيهبط الثمن لا دوموند كتطلع c'est-à-dire que la fonction de la demande c'est une fonction qui est décroissante par rapport à la fonction du prix. يعني واخا ملي كتطلع الثمن لا دوموند كتهبط وملي كيهبط الثمن لا دوموند كتطلع. دونك نقولوا شنو هما لي زيكسيبسيون اللي كيكون فيهم لو كا كونترير c'est-à-dire ان ملي كيطلع الثمن لا دوموند ما كتهبطش. بحالاش ملي تندويو على لي برودوي كي سون سوبفونسيوني بار ليتا. ملي تندويو باغ اكزومبل ان واحد المنتوج اجنبي دخل المغرب وهذاك المنتوج كتعتبر واحد المنتوج من المواد المدعمه من طرف الدوله بصندوق المقاصات. الوغ هنايا الدوله اللي كتدعمه هذاك المنتوج واخا كيطلع الثمن ديالو على المستوى العالمي ملي كيدخل المغرب كيدخل بواحد الثمن اللي هو منخفض لان هذا الارتفاع ديال الثمن ما اثرش على الاستهلاك في المغرب لان هاد لا دوموند هذه اللي كاينه في المغرب ملي كتشري هذا المنتوج اللي جاي من على برا كتشري بواحد الثمن اللي مفيكسي على ليطا c'est-à-dire ميم سي لي بري طلعوا راه حنا ما استحملناش ولكن ليطا كيا سوبفونسيوني هاد لو برودوي هذا وكاينه كنستهلكوه بنفس الثمن. وهنايا même si il y a une augmentation des prix au marché international, le marché local, les prix pourquoi? Parce que le produit c'est un produit qui est subventionné et la demande m'avantage. Par contre, la demande a continué à consommer. Et là, c'est une exception parmi d'autres exceptions. Comme je dis, parce que c'est l'objectif de la vidéo. Comme tel que des exceptions qui l'effet de snobisme, mais les كتطلع الثمن كاين واحد autre catégorie ديال les ménages اللي كيبغيو يشريو ملي كيطلع الثمن باش pour se montrer différent par rapport aux autres. هنا كندوي على l'effet snobisme. عندك les produits de première nécessité ملي كيطلع الثمن ديالهم la consommation كتزيد تطلع لان c'est un produit qui est très important. وهنا كتجي la flexibilité de la demande, la rationalité كيجي انا ملي كيقول لي راه الثمن ديال السكر غادي تزاد الثمن الزيت غادي يطلع كنقص من المواد الاخرى اللي كنستهلكهم هما ثانويه وكنعاود اورينتي الفلوس ديالي vers les produits de première nécessité. Donc هنا ce sont des exceptions qui permettent de ne pas faire vérifier cette loi. Alors هنا la loi la vérification de la loi de la demande كتجيب لو فيت انه ملي غيطلع الثمن خصني نلقى في لو دوكيومون ان il y a eu une augmentation des prix. Les prix ont passé ont augmenté de 3%. Alors c'est l'augmentation des prix ce qui permet ce qui a poussé la baisse de la consommation d'un semaine 1 million de tonnes à 500 000 tonnes. C'est juste un exemple. أنا دابا اخترعت شو دابا. يعني هو الثمن طلع 3% ولا كونسوماسيون هبطات من مليون طن ل 500,000. دونك هنا كنفهم بأن راه سي اون لوا كي فيريفي باسكو هو الثمن طلع il a augmenté de 3%, ce qui a impacté négativement l'évolution de la demande. La demande de 8 مليون طن ديال الاستهلاك دازت ل 500,000 طن. علاش؟ لان الاثمنه ارتفعت ب 3%. وهذا الشيء نقدر نخلي نقول بان لا لوا دو لا demande est vérifiée. Alors نمشيو شنو نقولوا؟ نمشيو نشوفوا شنو كتجمع لنا لا لوا دو لوفر. Alors بالنسبه لا لوا دو لوفر c'est une fonction qui est croissante. La fonction de l'offre c'est une fonction qui est croissante par rapport au prix. كنقولوا بان les prix et l'offre يعني la quantité offerte كيمشيو في le même sens. ملي كيطلع الثمن lorsqu'il y a eu une augmentation des prix هذه القضيه كتشجع المستثمرين انهم يزيدوا الانتاج ديالهم لان الاثمنه مرتفعه. بيان سور اون فا كونسيديري كو توت لي ريغال باغيور يعني ما غاديش نقولوا بان الماتير بروميير طلع عليها الثمن ديالها ايتو سي جوست هنايا سي تيوريك. ملي كيطلع الثمن الانتاج كيطلع لان المستثمرين وشمال الشركات يقولوا الا كان ارتفاع الاسعار هادشي مزيان لينا غيخلينا نربحوا اكثر. Mais bien sûr, comme je vous ai dit, c'est une loi qui est purement théorique. Alors à ce niveau-là, ملي كيطلع الثمن l'offre كتطلع. نمشيو نشوفوا كيفاش نقدروا نفيريفيوها في المارشي. كنت كنقرا في الدوكيومون بان ليا بان les prix ont augmenté par exemple de 2%. Ainsi que la quantité offerte est passée de 1 million de tonnes à 2 millions de tonnes. Alors là, c'est vérifié parce que les prix ب 2% par exemple ولا quantité offerte هي طلعت de 8 millions de tonnes juste millions de tonnes. وهنا تنعرفوا بان la loi c'est une loi qui est vérifiée. Pourquoi? Parce que je parle de la loi de l'offre. Pourquoi? Parce que tout simplement l'augmentation des prix a impacté encore
directement l'évolution de la quantité offerte. C'est une loi qui est vérifiée. La troisième loi qui est l'examen national est la loi de l'offre et de la demande. On a la loi de la demande, la loi de l'offre. D'abord, la loi de l'offre et la demande, qui est la question, montrer que la loi de l'offre et la demande est vérifiée à partir du document 1 ou à partir du document 2. Donc, باش نقدر نفيريفي لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند ماشي لا لوا دو لوفر ولا لا لوا دو لا دوموند لا لوا دو لوفر اي يعني كاين او تي اي دو لا دوموند الوغ هنايا غادي نشرحوا بعدا شنو هي لا لوا دو لوفر لا دوموند عاد نقدروا نمشيو نديروا فيها لا فيريفيكاسيون ديالها ا بارtir دو دوكيومون اول حاجه La loi de l'offre et la demande, c'est une comparaison entre la quantité offerte et la quantité demandée, ou la conséquence de la comparaison, elle est le prix. C'est-à-dire, ملي كتكون كمية الإنتاج في السوق أكثر من كمية الاستهلاك، يعني المارشي فيه مليون طن وكميه الاستهلاك يلا 500,000 طن. دونك مليون طن و500,000 طن الشركات حطوا في السوق مليون طن، واحد الكميه ديال مليون طن، ولكن المستهلكين يلا باغيين 500,000 طن. هذه القضيه كتعطينا واحد الفائض في الانتاج اللي كيكون في السوق، كتولي ان سوربلوس، وهذاك لو سوربلوس كيخلي الاثمنه يهبطوا، لان ملي غادي نشوف انا كشركه بزاف الناس كيبيعوا، بزاف الشركات كيبيعوا نفس المنتوج اللي عندي، اوتوماتيكمون خصني نجرب الماكسيموم ديال لي كليون غادي نهبط الثمن كوم سا باش نقدر نبيع، سينو غيقدر يمشي عند حد اخر. الوغ هنايا اون كونسيدير تو سامبلومون كو اون تيل سيتوياسيون ديال ملي كتكون لوفر لا كونتيتي اوفرت كبر من لا كونتيتي دوموندي، لي بري فون بيسي. نمشيو نشوفوا لو كا كونترير ملي كتكون عندي لا بينوري. شنو هي لا بينوري؟ لا بينوري هي ملي كتكون لا كونتيتي دوموندي اكثر من لا كونتيتي اوفرت. حنايا باغيين نستهلكوا 2 مليون ديال الطن، ولكن الشركات يلاه نتجوا لينا 1.5 مليون ديال الطن. الوغ هنايا كاين واحد الخصاص في السوق، وهذا الخصاص في السوق كيترتب عليه ارتفاع الاسعار. دونك هنايا كنلاحظوا بان لا لوا دو لوفر لا دوموند ملي كتكون لوفر كبر من لا دوموند لي بري تهبطوا، ملي كتكون لا دوموند كبر من لوفر لي بري تيطلعوا. وهنايا خصني نقلب عليها في الدوكيومون. بيان سور كيعطيكم 3 باراغراف جينيرالمون، كتلقى واحد الباراغراف كيدوي باغ اكزومبل على لو بري، واحد لو باراغراف كيدوي على لوفر، واحد الباراغراف كيدوي على لا دوموند. كتشوفوا بان واش لا دوموند كبر من لوفر، يعني واش كيقول لك باغ اكزومبل لوفر اي ابوندونت يعني كثيره باغ ملي كنقول لك لوفر ابوندونت راه اوتوماتيكمون لوفر كبر من لا دوموند، اي لي بري اون كوني اون بيس دو 2%. دونك سي فيريفي puisque l'offre est abondante, c'est-à-dire automatiquement راه كبر من لا دوموند والاثمنه راهم هبطوا. دونك سيت لوا اي فيريفي. اما الا كان عندي عندنا واحد لانفورماسيون كيقول لك بان لا دوموند طلعت باغ اكزومبل سوبوزون كو لا دوموند كتساوي 800,000 كيلوغرام، ils ont demandé 800,000 كيلوغرام، والشركات يلا حاطين في السوق واحد 300,000 كيلوغرام، اي لي بري طلعوا ب 4%. دونك سي فيريفي. بوركوا؟ باسكو nous avons la demande qui dépasse largement l'offre et les prix ont connu une augmentation. وهنا كنقدروا نقولوا بان كتجبد لانفورماسيون ها شحال كتساوي لا دوموند، ها شنو كتوقع لوفر، ها لي بري شنو وقع عليه. دونك سيت لوا اي فيريفي. متاش ما كتكونش هاد لا لوا فيريفي، ما كتكونش فيريفي الا كانت عندي اون انفورماسيون par exemple ديال ان اون offre qui est abondante et les prix n'ont pas baissé, ils ont gardé le même niveau. donc ce n'est pas vérifié، حيت كنعرف بان الا كانت لا لوا الا كانت لوفر كبر من لا دوموند خاص لي بري يكونوا هابطين. الا ما هبطوش à partir du document كنكتب la loi de l'offre n'est pas vérifiée، la loi de l'offre et la demande n'est pas vérifiée. Justification de points, car même si l'offre est abondante, les prix n'ont pas baissé. On a كنكون قدرت جاوبت على la question par rapport à l'examen national. راح حطيتكم كاع لي كا بروبابل في لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. كنت باغي ندوي لكم على ليدونتيفيكاسيون دو ريجيم دو مارشي، مي بويسكو بات ديال لا فيديو وصلت 13 دقيقه غادي نكتفي بهذا القدر هذا، وان شاء الله عاوتاني في قريب العاجل حط لكم شي حاجه اللي عندها علاقه بالاكزامان ناسيونال. ما تنساوش ان في لو مارشي كتحط لا لوا دو لوفر لا دوموند، كتحط يقدر يقول لكم ايدونتيفي لو ريجيم دو مارشي، يقدر يقول لكم ايدونتيفي لو تيب دو مارشي سيلون لوبجي. وهنايا غادي نحاول ندوي على ليدونتيفي جو بونس كو مازال ما دويتش على ليدونتيفيكاسيون. الفيديو الجاي غندوي على ليدونتيفيكاسيون دي لو تيب دو مارشي سيلون لوبجي، وغندوي على ليدونتيفيكاسيون دو ريجيم دو مارشي، وغندوي لكم بار لا سويت على لا فيريفيكاسيون دو لون دي كونديسيون دو لا كونكورونس بور اي بارفيت ا بارتير دو دوكيومون. هادشي اللي تنقول لكم غادي تاخذوا من عندي وغادي تمشيو دوزو الامتحان ديالكم، باسكو هادشي اللي تنقول لكم سي دي زانفورماسيون كي سون بيرتينون. يعني الا شديتيها ودخلتيها لراسك غادي تمشي ليكزامان ما غتلقاش نهائيا المشكل، حيت الا بقينا تنحفظوا في القواعد وما تعرفش تطبقوها في ليكزامان هذا سي ان بروبليم. كان معكم امين صلاح، وما تنساوش تشتركوا معايا في لا فيديو وتبارطاجيوها مع صحابكم كما هذا، باسكو كيعتبر انه محفز بالنسبه ليا، كيعتبر هادشي بانه كيخليني نزيد نطور من لا كاليتي ديال دي فيديو انسي كو لا كاليتي ديال لو طرافاي ديالي.
كان معكم امين صلاح، حلقه جديده فيما يخص اطار مرجعيه 2020 بكالوريا 2020. يا تخي بيان.